بكم أعزائي المشاهدين هنا من حصة حلوة الأحباب مع نورا منصوري. اليوم عندنا بسكوي بذوق الشوكولا. كما نعرفوا حنايا يعني الدراري صغار الكبار نحبوا كامل لوغو تاع الشوكولا، سواء نخدموها بالشوكولا ولا نخدموها بالكاكاو. نقدموا لكم المقادير. واش عندنا 350 غرام فارينة، عندنا 125 غرام سكر ناعم، 200 غرام مارغرين تكون طريه، عندنا لافاني مغرفه صغيره، عندنا القرصه تاع الملح، عندنا نديرو مغرفه كبيره تاع لو كاكاو، نقدروا نديرو زوج على حسب النوعيه بور دوني لا كولور اي لو غو. عندنا هنا قرصه تاع القرفه. وهنا يعني اختي المشاهده للتزيين واش درنا، عندنا هنا السكر يعني مقدار معين 4-5 مغارف ولا تاع السكر العادي سكر كريستاليزي، نديروا له مغرفه تاع الكاكاو ونديروا له قرصه تاع القرفه بوغ افواغ هاد يعني هاد الخليط. وما نساوش زوج مغرفات هنايا تاع الماكله تاع لا كريم فريش تاع القشده. نبداو الان. الحاجه الاولى نبداو بلا مارغرين والكريمه تاعنا طازجه. ناخذ هنا اون سباتول مغرفه، قلنا 200 غرام تاع مارغرين وزوج مغارف تاع الكريمه. ودائما نقول الاخت الا ما عندكش ان باتور ولا تقدري تخدمي يعني بيديك، نتعبوا غير شويه ولكن يعني النتيجه تكون واحده. نخلطوا هاد لي دو. لازم الكريمه هذيك تدخل مليح في لا مارغرين. هنا المارغرين تاعنا راهي تخلطت مليح مع لا كريم. واش نضيفو هذاك لو سكر غلاس، نجوزوه في الصفايه مليح. قلنا مقدار 125 غرام تاع لو سكر غلاس. ناخذو مغرفه نعاودو نردو لو بول تاعنا باش يزيد يتخلط مليح. هنا يعني تحصلوا على اون كريم. هنا نحاولوا نخلطوا مليح هذوك الحواف، لو سكر غلاس هذاك اللي راح كامل في لي كوتي، ونعاودوا نشغلوا يعني لو بيتران تاعنا. هنا ناخذ مغرفه صغيره. واش راح نضيفو؟ عندنا لافاني لازم تكون جوست اون توت بوتيت بانسي هكذا راس تاع مغرفه صغيره. ما نساوش باللي الحلوه تاعنا راح يكون عندها لو غو تاع الشوكولا والغو تاع القرفه، دونك ما نكتروش لافاني بزاف، حوالي نصف يعني
اون دومي كويير كافي تاع القرفه. ما نساوش القرصه تاع الملح، قرصه صغيره. وهنايا عندنا لو كاكاو. نفضل الكاكاو نصفيه يكونوا فيه لي غرومو. انا راح ندير هنايا حوالي مغرفه، تكون بون كويير هكذا كما كي تشوفي، شويه معمره. ما تنسوش باللي الكاكاو راح ينشف لنا لاباط، دونك نسبقوا بالكاكاو باش نزيدوا لا فارين ديالنا. كما كي تشوفي اختي المشاهده، الحلوه تاعنا هنايا ما فيهاش لا ليفور، ما فيهاش الخميره الكيميائيه. نزيدوا نكملوا نخلطوها. انا هنا كما كي تشوفي اختي المشاهده راني نشوف راهي مخصوصه الكاكاو. نخلطها. راح نضيف لها شويه تاع الكاكاو، حوالي مغرفه صغيره تاع هكذا. نزيدو مغرفه. ونعاودو نشغلو يعني لو باتور ديالنا. هنا لو ميلونج تاعنا خلاص راه واجد. هنا كما كتشوفي اختي المشاهده وكانها كريمه الزبده، يعني كوم اون كريم او بور فريمون ليجير خفيفه. نضيفوا لها لا فارين غير بشويه. حلوه يعني سهله، والمكونات تاعها يعني في متناول الجميع. اي وحده يعني اي اخت تقدر تخدمها. قلت لكم ما كاش لو باتور تخدموها، حتحصلوا يعني سهله جدا في لا كونفيكسيون تاعها كيفاش تخدموها. والمقادير تاعها يعني راهي سهله، والذوق يعني نخليكم تحكموا عليها. انا هذه كي نديرها ولادي يحبوا ياكلوها. ودائما نوصي يعني الاخت المشاهده على لا كاليتي دو برودوي. دائما نقول ونعاود لازم عليها الاخت من قبل ما تشري الحاجه الذوق ولا تعرف لا كاليتي، باسكو كيما الكاكاو هذا في بعض الاحيان يعني ما عندوش ذوق بنين، ما عندوش لون جميل. ايفيدامون الحلوه تاعنا ما حاش تخرج لنا شابه. حنزيد لها هنايا شويه تاع الفارينه. بهذه الطريقه نبدا نحرك هنا بيدي. راهي مخصوصه.
كما كتشوفي هنا سي فريمون لا بات راهي خفيفه. يعني نقدروا هكذا بيد وحده نخدموا، سي كيسيون دورغانيزاسيون. كي نحطوا كلش قدامنا نخدموا الاز. نزيدو غير بشويه. نظن يعني الكميه تاع الفرينه راح نديروها كامله. فوالا نضيف شويه ونحبط كامل يعني لاباط ديالي كما كتشوفي هنا. وهنا اختي المشاهده كما كتشوفي العجينه راهي فريمون يعني فريمون خفيفه كي الكريمه. نطمها، نزيد لها شويه تاع الفرينه، ما نعجنهاش يعني جو بو كونفيكسيوني، نخدمها كيما حبيت اي نوع من لي مول. انا دائما نقول البنه هي الصح، نقدروا نخدموها كيما نحبوا، دي بول دي كاري ولا في لي مول سيليكون. هكذا لاباط تاعنا راهي واجده. هنا نمسحوا لو بلان دو طرافاي تاعنا، نحبوا يعني المكان كي نخدموا فيه لازم يكون نقي. انا هنا راح نحضر البلاط اللي نطيب فيه. لا فارين هذه حنحتاجها نخدم بها. وهنا الاختي لما كانش عندها يعني بالونس تقدر دير دي بول بيدها. انا حنوزنهم 30 غرام. هنا راهي 30 غرام. انا عجينتي راح نكملها فيما بعد ونخدموا هاد الحبات مع بعض. ما تنسوش العجينه تاعنا تكون شويه صعيبه، وعلاش ما فيهاش البيض تتشقق لنا، دونك نسيسوها غير بالعقل. انا فضلت هنا نديرها سي دي بول وندير لها يعني افيك ان كرو في الوسط اللي راح نكمل يعني نعمرو فيما بعد ما طيب بكريم الطلاء، ولا نديرو كونفيتور، نديرو واش نحبو. ناخذ هكذا ان سيركل كالكونك نحطو في الوسط
ناخد هكذا هاد الآلة هادي وندير لها هنا. قلت لكم راهي تتشقق، وعلاش؟ نعاود لاباط تاعي ما ارتاحتش، هذه الطريقة نديرها لداخل لو سيركل تو التور هكذا، وقلنا نديرو لها ان كرو هكذا في الوسط. وإلا ما عندكش هاد لو بيك هذا تقدري تستعملي يعني تخدميها بيديك فوالا بهذه الطريقة. ما ننساوش باللي العجينة تاعنا حتحبط شوية، لو بيسكوي تاعنا يجينا بلا. هذه الطريقة نزيدو هاد الحبات يعني لا بات لو بيسكوي هذا يلي فوندون، ما فيهش البيض غير لا مارغارين مع هذيك الكريمه بهذه الطريقه. وهذا الشقاق هذا يعني ما تقلقولوش، لو بيسكوي تاعنا يفا اتر اونغوبي بهذاك لو سكر اللي خدمناه. فوالا نزيدو هاد الحبات نديروها هكذا في السيركل هذا، بهذه الطريقة. ونعاود نحط الحبة ديالي، نزيدو حبة. نفضل نبعدو، قلت لنا لو بيسكوي ايفا سيتالي راح يحبط، دونك التشققات هادو ما حيش يقعدوا ما يبانولناش، كي نشوفوهم هكذا نقولوا ما يبانش الشباب ولا يدخل للفوغ. بعد ما يطيب هكذاك سخون راح نجوزوه يعني في هاد لو سكر. نعاود نزيد نديرو حبة مع بعض بهذه الطريقة هكذا. هذه الطريقة نديرو الحلوى ديالنا الطيب كما كتشوفوا. احنا راح نديروها في الفرن. البسكويت تاعنا ما لازمش يطيب 12 دقيقة درجة 160 إلى 170. احنا الوقت اللي حلوتنا راح يطيب، انا بطبيعة الحال عندي حبات طايبين راح نشوفوا يعني لا ديكوراسيون تاعها كيفاش. العجينة ديالي راح نخليها بجيه، ننظف المكان. نخلوهاش تنشف، لازم نغطيوها. صدقوني يعني هاد لو بسكوي كي نشوفوا هكذا لا فورم تاعو لي سامبل مي إلي فريمون ترو بون، إلي فوندون. ننصحكم يعني ديروه، خاصة يعني ولادنا دوك يعني مع المدرسة صعب شوية باش ياكلوا الحاجة، ولكن كي يشوفوا هكذا الشوكولا ياكلوها. ونكملوا التزيين تاعنا. هنا اختي المشاهده انا كنت حضرت حبات من قبل،
بعد ما طيب هكذاك سخونه راح نديرها جو في لونغوبي كما قلت لكم. ندير هنا لو سو كريستاليزي، ندير له مغرفه يعني ما يهمش 3 مغارف 4 5 مغرفه تاع الكاكاو، وندير اون بانسي تاع القرفه باش يكون عندها هذاك الذوق. والحلوه تاعنا كما كتشوفوا لازم نبعدوا ما بيناتها باسكال فا سيتالي راح تحبط لنا. انا كنت حابه هاد لا فورم هذه كما راكي تشوفي هكذاك وهي سخونه نحيها ونديرها في لو سكر هذاك اللي درنا كونا كولوري ونخرجوها بهذه الطريقه. عمليه يعني راهي سهله هكذا بهذه الطريقه. الان نقيو يديا ونزينوا حلوتنا. هنا يعني الاخت هي وما حبت تحب تخليها هكذا، تحب دير لها شويه على كونفيتور في الوسط ولا دي بيبي دو شوكولا، ولا انا فضلت ندير لها كريمه شوكولا اللي هي راهي تتباع في الاسواق تاعنا، ولا اون غاناش اللي كان سبق لي وخدمناها مرتين ولا 3 يعني ساهل ونزوقوا بها يعني تمد لها الذوق وتسقمها. هكذا شكون فينا يعني اللي ما يحب الشوكولا؟ وصدقوني هاد لو بسكوي يعني ما يحتاجش للتزيين، هكذا وحده كيما كتشوفوا مع يعني كاساتاي ولا قهوه حليب يعني عنده ذوق رائع. هكذا كما كتشوفي اختي المشاهده انا راح نكمل الحلوه تاعي بالتزيين وراح نشوفوها في صحن التقديم. بعد ما طابت حلوتنا اعزائي المشاهدين ودرناها في هذاك لو سكر كريستاليزي اللي كنا درنا له لو كاكاو مع القرفه باش للذوق، هكذاك هما جدد هكذاك هما سخونين نديروهم في لو سكر بطبيعه الحال. بعد ما يبردوا نقدروا ندريسيوهم كما كتشوفوا. انا درت يعني سي اون غاناش اللي كنت وجدتها في الدار وسبق لي وحضرتها معكم، درتها في لابوش دوي ودريسيتها. نقدروا نديروا ان بو دو كونفيتور ولا نخلوها تو سامبلومون هكذا، ونقدروا نبريزونتيوها افيك ان جو افيك ان تي، يعني كل واحد كيفاش يحب ياكل هذاك لو غاتو تاعنا اللي درناه بذوق يعني شوكولا. ان شاء الله تكون الوصفه هذه نالت اعجابك. ما بقى لي غير نقول لك الى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله.